بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم، أينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد. عالم المواد الصفراء، كل شيء في الطبيعة لونه أصفر فهو جميل، والأصفر يسر الناظرين، صح؟ وفي الطب والصيدلة والتغذية اللون الأصفر معناه المضادات الأكسدة من عالم الفلافونيديات. الفلافونيديات هذه عالم غريب عجيب، يعني رهيب رائع بكل ما تحمل الكلمة من معنى. أولا نتكلم على اللون ودرجاته. اللون الأصفر بدرجاته حتى نصل إلى اللون البرتقالي ودرجاته، وبداية اللون الأحمر، يعني اللون الروز هذا الخفيف. وهذا بخلينا ندخل في عالم الحمضيات على وجه الخصوص كعالم من الفاكهة، ويدخلنا في عالم من النباتات ذوات الزهرة الصفراء، مثل مين؟ مثل البابونج، مثل الهندباء. وكثر من تواصل معي في خلال الفترات السابقة لاحظ أنني دوما أركز على الليمون وأركز على الهندباء وأركز على هذه المواد الصفراء أينما وجدت. لماذا؟ لأنها مضاد أكسدة عام. تكلمنا سابقا عن بعض المضادات الخاصة، مثلا تكلمنا على الألفا ليبويك أسيد، وقلنا هذا الحمض الليبويك هذا خاص للأعصاب. تكلمنا على السيلينيوم مثلا، قلنا هذا خاص للغدة، وهكذا. ولكن حين نتكلم على منظومة عامة تفيد كل مناحي الجسم وكل أعضاء الجسم، فهذا الكريم اللون الأصفر نجده في الفاكهة والخضروات وكل شيء. هذا الكريم ينفعنا في كل شيء إن شاء الله، وبالتالي يجب أن نحرص على تواجده، صح ولا لا؟ وبالتالي الليمون، في ناس كثير كانوا يقولوا والله يا دكتور احنا لا نستطيع تناول الليمون. ليش؟ بقول لك بيعمل لي حرقة في المعدة. لا، العيب مش من الليمون، العيب من المعدة. خلينا نشوف المعدة ايش بيلزمها من امور زي العسل على سبيل المثال، عسل المانوكا والعسل الطبيعي، البروبلس، الموز، عرق السوس للي ما عندهمش ضغط. 3-4 أيام بتروح وجع المعدة وتقرحات المعدة، تمام. وبنرجع لمين؟ للليمون. فالليمون لو اتاخد صح، تمام، ما في عندي في مشكلة. في بعض الأحيان هذا الليمون بفوائده العظيمة بنخربها. كيف؟ بنحط سكر. طب يا دكتور حامد انت بدك يعني تذبحنا؟ لا، ما بدي اذبحك. انت اعمل عصير الليمون مع ايش؟ مع النعناع، مع الكرفس، حط شوية عسل، تمام. بس سكر لا. ليش؟ لأنه السكر هو سبب التهابات وسبب وجع معدتك، السكر وليس الليمون. بعد إذا عندك عسل مضمون 100%، تمام، توكل على الله. إذا مش ضامن العسل ما تحطش، خليك على مين؟ خليك على النعناع، الكرفس، وهكذا. البروكلي ما شاء الله، يا سلام لما نجمع البروكلي مع الليمون. الفلافونيديات بعظمتها كمضاد أكسدة مع مين؟ مع البروكلي، الجلوتاثيون، المضاد الأكسدة الرباني الرائع. انتوا متخيلين ايش بيطلع من فوائد؟ أي مشروع مرض فشل، سقط عن المطرح، وأي حالة مرضية في البداية تشافت بإذن الله. والحالات اللي بسموها مستعصية ومزمنة، تمام، وملهاش علاج،
واظبوا على هذه الأمور حتى تخرجوا من هذه السموم اللي انحطيتوا فيها سنوات، وإن شاء الله أقل من سنة إن شاء الله بيكون جسمكم نظف من هاي السموم. فبدنا نحرص على تناول هذه الفلافونوديات أينما وجدت، في الهندباء، في البابونج، في الليمون، في البرتقال، الجريب فروت، تمام؟ كل هذه الأمور بدي أحرص على تواجدها. في جانب آخر عظيم، وخلينا تسميه متخصص في عالم الفلافونيديات، وهو الأطراف. الدورة الدموية في الأطراف تعزز الدورة الدموية. احنا مقبلين على فصل الشتاء، ودائما الشكوى الأولى في فصل الشتاء أطرافنا باردة يا دكتور، الإيدين والقدمين متلجين، باقي الجسم دافي. هذا ضعف في الدورة الدموية الخارجية، تمام؟ اشرب الليمون، اشربوا مغلي، اغلي الليمون. على ذكرى اغلي الليمون، أنا بدي أعطيكم وصفة الآن، تمام؟ وادعونا عليها في فصل الشتاء. احنا دائما بنشتري الحمضيات، البرتقال كما ذكرت، والليمون والجريب فروت والكلامنتينا ليوسف افندي، تمام؟ او المندلين. لا ترموا القشور، احفظوها في مكان، اعملوا منها شاي قشور الحمضيات، يا سلام ما اروع. ابشر القشرة وجمعوها بمرطبان، تمام؟ وخليه هذا اللي عنده دوالي، الناس اللي عندهم مشاكل في الدوالي، والزيت تبعها ممكن نفرك فيه اليدين كده، تمام؟ وبيعطي تدفئة غير طبيعية. هذا بالإضافة ممكن استخدمه كمطعم جميل في الحلويات. ايش بدنا أكتر من هيك؟ استخدمناه في كل شيء، مش إن نقشر البرتقالة ونرمي في هالقمامة، مشكلة. لا، احنا بدنا الفايدة إلنا مش للقمامة. تمام؟ بعد هي عصير، ممكن نعمل شاي، ممكن نعمل الزيت تبعه نجمعه وللمشاكل الأطراف. وكل من يعاني من مشكلة من الذاكرة نتيجة انه الشوارد الحرة هذه عملت هجوم على هذه الخلايا المعززة للذاكرة، عليه بيمين مضادات الأكسدة الطبيعية الصفراء، كل شيء أصفر. لهذا الجينكو بايلوبا مشهورة جدا في عالم المكملات الغذائية، فنجد الورقة الجينكو بايلوبا اللون الأخضر المائل إلى الصفرة، يعني في ريحة الصفار، في موجودة مواد الفلافونويدز موجودة في الجينكو بايلوبا، تمام؟ إذن خلينا نحرص على هذا اللون الرائع جدا ونبحث عنه في الطبيعة، نستخدمه خلال فصل الشتاء وكل فصل صراحة للاستفادة العظمى من كل هذه المنظومة التربوية. لا ننسى أنه هذه المنظومة هي صاحبة الفيتامين سي، وانتم عارفين قيمة الفيتامين سي ما أجملها، وبالتالي انتم دائما في تناولكم لهذه المواد الصفراء انتم أخذتم منبع ومصدر الفيتامين سي في هذه المواد. ودوما نرجو لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.